فئة ديال البنات كيعجبهم المجرمين؟ هذا هو السؤال ديال اليوم. بغيتي تعرف وتفهم، اعطيني ودنيك وتبع معايا. بطبيعة الحال ماشي كاع البنات كيعجبهم المجرمين، ولكن كاينه واحد الفئة كبيرة اللي المجرمين كيجذبوهم وكيبغيو يتعرفوا عليهم وكيبغيو يعرفوا هاد ال bad boys اللي عنده واحد النظرة في المجتمع اللي كتثير الانتباه. وبعض الاحيان هاد الناس هادو كيكونوا عندهم ماضي خايب، وهذا الشيء اللي غادي نشوفوا الاسباب ديالو اللي كيخليو هاد البنات يتبعوا ويتفرجوا ويتصاحبوا ويعيشوا مع هاد الفئة ديال الرجال المجرمين. السبب الاول هو الاثارة والخطر اللي كنسميوها بالفرنسي l'attirance ديال le danger والادرينالين، حيت بزاف ديال البنات عندهم واحد الاحساس ديال المغامرة وديال الخطر اللي كيبغيو ينضموا ليه ويخرجوا على القواعد. بحال مثلا كتشوف شي بنت غادا مع شي واحد في موتور، ما لابسين لا casque لا والو، غاديين بسرعة فائقة وهي فرحانة وكتقول لك من هنا الخلاق. السبب الثاني كاين هو انه خاصك تعرف هاد المجرمين هادو كيكونوا عندهم واحد الثقة في la confiance en soi، يعني الثقة ديالهم، الثقة في النفس ديالهم ولا في النفسية ديالهم كتكون كبيرة، وعندهم واحد القوة اللي هي كيبغيو يبينوها ويبغيو يكونوا dominants. هاد la dominance بزاف ديال الناس المجرمين كيكونوا عندهم كما قلت ثقة كبيرة وكيكونوا اقوياء، وهذا الشيء كيبين بعض المرات بان هذا المجرم هذا يقدر يكون جذاب غير بهذه الثقة في النفس ديالو وبهذه القوة البدنية ديالو اللي كيقول لك انا واعر، انا كندير، انا كنفعل. كاين شي بنات اللي كيبغيو هذا الشيء. السبب الثالث هو الوهم ديال التغيير. هذا الوهم ديال التغيير ديال le mythe ديال je vais le changer. بعض البنات كيظنوا ان الا كانوا في علاقة مع شي مجرم بالحب ديالهم وبالشعور العاطفي اللي كيعطيو لهذا المجرم هذا، كيظنوا peut-être انه يقدروا يبدلوا هذا الشخص هذا، يبدلوا هذا الشخص من الحالة السيئة ديالو الى اطيب خلق الله. وممكن حتى هذه الحالة هذه كنقدروا نلقاوها. كاين عاود القضية الاخرى ديال الغموض والجاذبيه، حيت بزاف ديال هاد المجرمين هادو عندهم واحد الماضي مظلم وكيبان فيهم شي حاجة اللي غامضة، وكتكون حتى هي مثيرة للاهتمام، وكيبغي الناس يبحث ويعرف علاش هاد السيد هذا هكا داير. السبب الاخير وتا هو خاصنا ندوي عليه هو هاد القضية اللي كنشوفوا دابا ديال التاثير ديال الافلام والمسلسلات، لان الاعلام كيروج الفكرة ان المجرم الكاريزمي كيبقى جذاب وبطولي، وبزاف الناس كما كنلاحظوا في الافلام وفي المسلسلات جميع الابطال الاغلبية ديالهم، باش ما نعموش، الاغلبية ديالهم كيكونوا مجرمين. بطبيعة الحال الضروري اللي خصنا نعرفوه هو ماشي كاع البنات عندهم نفس الذوق، وماشي كاع البنات كيختاروا المجرمين، ولكن كل وحده هي حره في المعايير ديالها وفي الرجل اللي غتختار وغتبغي. قولوا لي انتم عمركم بغيتوا شي مجرم؟